هي يعني لام الشمسية بلو ماله الواقع يمتمطى هونش يدغمن بعدها كصابها لا البله كصابها لا من 14 سنت في دل يمطى 14 في دل يمطى حرفا المجموعة يتسبسب يهونا في أوائل كلم من بالن تقول محمد أصلا فلا بجي المجموعة يتسبسب في أوائل الكلم أول نعم مجمر عن كم دامت على مجمراዎቹ بيت في الجطمو ላይ أوائل የሆነ كلمة አለ መጀመሪያው ደግሞ ያመጣል የመጀመሪያው ልክ ሰላሳ እንዳሳለፍ ነው ማለት ነው شوف ذاتنا قد شاف قد جاد شخص قد سما دم طيبا زي الفطقة ضع ظالما ሲል እያንዳንዱ ነው እያለ ነበረው حروف الإخلاص ለአምስቶቹን ሲዋጣልን ማለት ነው አሁንም ይሄም እንደዛው 14 ፊደል አለ حرف مجموعة የተሰባሰበ የሆነ في أوائل كلم በየመጀመሪያው ፊደል عليك ንግግር كلمة ላይ هذا البيت ከታች ያለው ቤት ግጥም ቤት ማለት ግጥም ማለት طيب ثم صر رحمة تفوز ضف ذا نعم دع سوء ظن انظر شريفا للكرم طيب سيل ما نفلقه طا ثم تا سل صاد رحمة را تفوز تا ضف ضاد ذا هون ذال نعم نون دع سل دال سوء سين ظن ضا زر شريفا شين النزيم للكرم لام أوائل الذي مجمر وشلي ما نسبسبوا لها لام شمسية وهم حروف شمسية وجد حروف شمسية وجد لام شمسية مجمر على المثمرة أهو الذي في دروش كمتوا كمان بحالا عال كالك بحالا الذي حسراتك في دروش كمتوا من هو دالو مثال ذلك مثال على الطامة أنا طامة بلنا لا طيب قد ثانية ما أنا أطبقه طال أطبق ما أنا الطامة الذي يغلب على كل شيء بعد لا يلب بلت وسمنة فإذا جاءت الطامة الكبرى هاي مجمرة من دالها سجى صغرى نزال كام الساعة معلومة يعني النفخة الثانية ولا التنيو نفخ يعني نفختان يعني على القول الصحيح أنه ولا التنيو نفخ يعني سد الرقماني مجمع فزع يعني ما تدنقش هنا نفخ ሲደረግ ማለት ነው ሲነፋ ይሄኛው ደግሞ ኩብራ የሆነ ሰዎች ሁሉ ምን ተልጡም ሌላ ይሄኛው صغሯን የሚያስደምም የሆነ ጣማ የሆነች ማለት ነው ተልጡም كل شيء الطاف ابن عباس قال فإذا جاءت الطامة الكبرى الصاخة الذي أي من الصيح كدمፅ أي صوت مرتفع دمፅ من هنا በጣም ከፍ ያለ ማለት ነው ይሄም እንደዚሁ ነፍخة ثانية ይሉታል أنه من هنا يعني كف على الدمس معنا فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه الزاني هو اللي سمعت معنا وقس على ذلك أنت يا صادر السمان لمن بطعنا بمن سرى بصاد لمثال أنت بساس سرى الثلاث قصر ثلاث نبر ألف جمع ألف ثلاثة الثلاث النجم رأى الرحيم الرحمن اللي خليكم أرشاله الذي تا التمر التوبة قلت يعني من هنا شان يوم مشدد هنا لا مال من تونالش تتأفعلش يعني يوم يحروف الشمسية يتأفعل راسه الشمس شمسية أنا من عرفها هنا شمس كان نجوس من بقرة شين يمن في درس لونش يا راسه حروف شمسية كم يبالت عن داخل لونش بما نسيبه حروف شمسية مجمع رايدين تتقموا باليوتا أنها تقمتوا يعني حروف شمسية بلو تجيبوا تمام هيك قلنا إن شاء الله دع دال الشامطة دلي مرجع لأنه مثالي بدل الدليل راس الدنيا الدؤل بتل سين سين السؤال السبل السلام عرفت انت በቃ ሲል حروف الشمسية زون من ماذا قد تعلم شيء دائما تطفعنا يهيجوا شدنا لازم زال زي أول زال الزاني أحسن الزبور الزمزم ماذا شيء الزمزم زمزم لا مش الزمزم تجي تبقى أي شيء
شين الشمس الشارع الشافي الشيطان الشرف يعني مزيد الشفتان الشفتان اللام لام راسه لا ميم ميم قمري عليه لا لام هون الليل اللبن اللفاف لمثالي الذي والصلاة الله الذي يعني جاءون كله من الله حروف يعني من يعني حروف لام شمسية دي حروف شمسية مجمع لام الشمسية ما كان ليتوانو لام الشمسية كان اتشينا بنفلقو لام قمرية سنل اتشينا بنفلقو حروف قمرية سنل في دلوشو حروف شمسية سنل في دلوشو قلت خلاص يا متعلم على شيء ما على الطامة من دنوان طامة الطامة من عباس قالوا يعني الذي ليله النجر الناس دم بهنا قلب قيمي متى هنا بالنسبة يعني طامة الصغرى من هنا يعني كقيامة سموش عندنا طامة يعني قيامة سابزونه الساعة سموانه يسألونك عن الساعة القيامة قيامة ما هو الإنسان يسوي يقوم بس الآخرة النازعة الآزفة يعني هو الحاقة هيحط لهم يعني بزو وجهها من سموش القرآن نبيتها من قيام الساعة معنا الصاخة أنه أبين صوت مرتفع معنا الدمس من يعني بطن كفي يعني ما علامة اللام القمرية والشمسية علامة أي ملكة من دنو يلام القمرية يلام من الشمسية واو من دنو يسايو شو لام القمرية والشمسية من معنى عندنا يشوف هذا واو ما يقهون عندنا أيام تهتوال ما علامته لام القمرية يلام القمرية ملكة من دنو والشمسية شمسية من هاي واو عاطف بالالي ما علامة لام القمرية وعلامة لام الشمسية عندما نوزع دقم واو كما تعندزي كهالة يالهم عندك دقم مو معلوم عندنا عندما لا جيد ما علامة لام القمرية يعني علامة من لام الشمسية ما تقال لكتان تندل نون مشددتين بلو ما عندي أمتا ما حكم الميم والنون على أنها مشددتين ماشي قال علامة القمرية يا قمرية ملكة الجزمة أي تشريع وتصرف المصري السكون علامة جزمه كذا علامة تللس النحو لا يلمس اليومية يعني جزم ما سكون معنا يسلزي يا قمرية ملكتها من دلو سكونه قلت هنا الجزمة معنا أي السكون من دلو قلت هنا وعلامة الشمسية يلام الشمسية دمو ملكت الشدة من هنا أنه الشدة تبقى لا ما سراسة استفهم من هنا البيت القمر ده لا يقدر الشاة سنرجل لا ما نلم شدة يلم يدنا للا بوتيدنا قد تام عن لو زلل يلو علم بلو زلل زي الشاة لا يدو الصمد الذي السلسلة بس ببعض المثال الضالع ويبقى الضفدع ستة مثال عن القرآن الضفدع قد تزود ما اللي هناك ولا ضال وإصاب من ورش شدة قطع سيد ملك تعالى قمري من دلو سكون جزمة شمسي شدة لو معلوم ما تشوف واضح قال في أحكام اللام الواقعة في الفعل ذمهم فصل يعرى على سلم في أحكام اللام السلام أهون من دون أبزاج كسجل قامنا يجوش أصنف له مجمرة لا قمرية شمسية ستبت أهون زاجة لمثالهم تتعلم الدينار أو تتعلم لمثال بالليل لمثال قل أعوذ برب بلنا بتيرو ما نش نجي بربي للناس يهون قلت أتارجم معنا قطعي له من سلامي بتاع نون من سلونش
شمسية أن سلالة هذه برب ستيت دي بلا لمتيرو أجي كدرس ولا يترك بربهن أي ترك جال جانا بي ستيت زاجا سلسلة من يورا ثلاثة لمتيرو يتفلقوس أما هنجوس يهون عنده من يورا جلس سارجال للزاج الحمد لله رب العالمين جلس أرجع الشاعري تفلقوا تجود جات يا جنة عليه شمسي كونا من سارجال أطبق كذا قل أعوذ برب الناس ملك الناس جل يا طبقت اللي هدانا اللي تفلقوا تجود جات في دولوች ነግሮሃል ቀመሪ ምን እንደሆኑ ግልጽ የምታረጋቸው ሸምስያ ደግሞ ነግሮሃል 14 እኔ እነዛ ምን የምታረግበት አጥብቀህ የምትይዝበት ነው የተፈለገው ማለት ነው አሁን ደግሞ في احكام اللام ስለ ላም حكم ያቺ ላም ምን ሆነች الواقعه في الفعل በላ የወደቀች የመጣች فعل ላይ فعل ማለት ነው ስራ ተግባር ማለት ነው የነበረው ላይ ምን ማን ሲገባ انها لام ሲገባ أحكام ذل الصبي وراء فصله قال سؤال ما حكم اللام يلام فرد من دلو من ستون الواقعة في الفعل فعل ليست ودك ستمتع فعل جاء اسم الله فعل الله اسم البيت البحر السماء الأرض اللي مثلون دالنا من دلو سب فعل دمالنا خرج دخل يعني الذي طالع نزل إن مثله له بدنا ترى فعل لو ما له الزالي ما سجبا لا سجبا سلذا حكم المعرض الذي حكمه بدنا يا كلام فعل لا يسجبا الواقع ستون جواب يجب إظهارها من يسفلقا قديتا يهونان إظهار ما رقصان مطلقا باتقالي من يسفلقا رسان قدس ما أدرك سواء كان الفعل ماضيا أو أمرا فعل كان بيهون ماضي ماله يالف مضى لمثالي جبا وطا نسرى تسقل ورد بلا قطع ستري ሁሉ ምንድነው ስላለፈ ነገር ነው የምትወራው ግን ይበላል ይሄዳል ይመጣል እንደዚህ ያደርጋል ምን ስትል ደግሞ ምንድነው ወደፊት ሙዳሪዕ ይባላል مضارع أي ودفيت مستقبل ودفيت جنا ميمتا أهو دم أمر ميبالانا كل اشرب بلا قطع هيد إجازة كني يدمو من بالا أمر هذه جاس فعلهن لا تنتكفلت لا صوص يالف عنا يهم من بالا ماضي بالا ودفيت ميونانا من بالا مضارع من بالا أهو المتازو حاضر أمر بالا أهو المتازو سلازي لام فعل لا يتجبا جديته هنا لصال قلت ما أدرك يظهر ما أدرك مطلقا بعدك عليه من بتون كان يتجباش بس فعل بيهون سواء كان بيهون بكوا الفعل يجباش بس فعل بيهون ماضي بيهون أو أمر ماضي هنا أمر هنا وتلحق الماضية ماضي لي تلحق أي تجنن يالي تجرب بتالش في آخره ووسطه أيمن من تجبالي مش الرشام لا هنا تجبالي وسط محل لا هنا تجبالش معنى شيء الكلام بمثال يا متعلها يعني ماضي سيون مجمر عملي يعني مش الرشام لا هنا تبتعلش لا ما معنى وين محل لا هنا تبتعلش زور بمثال يا متعلها أما الأمر أما أمر سيون أمر من دونه تزاز يسرى هنا فعل بلا تطلع لمثال تزازي يزاني لا من جبا كون ذا فعل لي بمن زمتونه أما الأمر أما تزاز هنا ففي آخره من لا ينبتوه بشر شالي ماضي سيونس من كمرش وسط محل لا يونس ماضي سيون محل لا بشر شالي أمر سيون محل لا بشر شالي بشر مثاله مثالي في فعل الماضي لي مثاله جعلنا أدرجن والله من ذا درجة خلوا فانا حبيشي أدرجن سيدي هنا نقرأ أدرجوا يالفروا جعلنا سلام يتفلق إنه
جعل ما جرش على برش ما شاء الله بزو سيامارك تفلك جعل أدرج نبرة أدرجون سيل بزو من هو نشزاني جعلنا الجواب محل له هونش يلي ماضي من له هونش محل وسط يعني وقلنا علن تناقرن نزي علن وظللنا أما نسي أنه وين من قصتي الشاهد هو اللي لا يمدنا ما كان لي والتقى من لبر التقى شيء والتقى الماء على الجود نعم وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء واستوت على الجود سيلا الله سبحانه وتعالى والتقى سيلا الله سبحانه وتعالى معنى يعني التقى الماء بالنار لما تعالى مثل ما لنا يعني وهنان تستجرين معنى التقى أي تجناي ماضينه تجناي تقول على يستلهون نجر المتوار التقى ومثال فعل الأمر لا يجنستون قل نعم اتفلق الليل قل نعم ما يا من دونات حرف جواب يعني مرجع سورة الياجر ما ضيعت من أين في دلنا من نعم قل أمينا شاهد